بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. قلت لكم هذاك النهار كي تلقاو نحل ولا خلية مخرجة ولا عيطوا لنا جماعة. شوف سبحان الله على طريق الصدفة كنا نتمشوا في الطريق، نتمشى في الطريق تلاقيت خلية نحل مطردة. هاي ما شاء الله. هاي انا مخرجة هنا سبحان الله ما شاء الله، شاب الله يبارك. شوفوا خلية تقسمت على زوج، هاي لهنا وهارها من هنا قسمت على زوج. هاي الزوج. غادي كنشوفوا هنايا غادي نلقاو ملكة وحد، ملكة راهي ملايمة هذا النحل هنا. تشوف نقول لكم كي نشوف الملكة نقول لكم راني نحوس عليها. مازال ما بانتليش. المهم راه كاينه ملكة نحلة هنا عليها متلايم عليها، وكاين هذا اللي قلنا ها هو هنا ندير له كرتون ننفضوه. بسم الله ما شاء الله الله يبارك.